فمنعته ان امه وابوه، فمن بره امه وابوه يقول له اقسم الله عبد اقسم على الله انه يعني حرام تصير خمر تصير خمر. تخيل يعني الرسول عليه الصلاه والسلام قال يا عمر انتظر، شايف؟ فانتظر عمر فحج في عهد عمر، كل ما جاء حج في عهد عمر بن الخطاب تخيل عمر بن الخطاب بشر بالجنه بس انهم يقولوا بالجنه. تخيل هو يسكر هو يسكر خليه يدعيه بالجنة. منتظر شوف بعد ما توفى الرسول عليه الصلاة والسلام منتظر قال يا عمر دع الله هو في فرس، دع الله يعني دع الله والله شافاه من الفرس ما بقي منه الا قدر درهم بس قدر درهم. لا هذه علاقة. وكل ما جاء الحبيب داخل الليل قال حبيب هو يقول يمشي بالليل في عهد عمر الخطاب هو يقال